كيري في موسكو. هل هي تتمة للتحولات الأخيرة في سياسات المحور الداعم للتنظيمات الإرهابية؟ أم هي رغبة جادة في المزيد من التنسيق العسكري في الحرب على الإرهاب؟ الرئيس فلاديمير بوتين يلتقي في الكرملين وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف ونظيره الأمريكي جون كيري. اجتماع يعقد بالتزامن مع اشتداد المعارك في سوريا والعراق ضد مختلف التنظيمات الإرهابية المتطرفة. المتحدث باسم الكرملين ديمتري بيسكوف أوضح أن الرئيس بوتين سيبحث مع الوزيرين جملة من الموضوعات الدولية على رأسها الأزمة السورية والنزاع الأوكراني، إضافة إلى مسائل العلاقات الثنائية الروسية الأمريكية. في حين فصلت صحيفة الواشنطن بوست النقاط التي سيطرحها الوزير كيري في موسكو، ورأت أن وزير الخارجية جون كيري سيقترح على القيادة الروسية في موسكو تبادل المعلومات الاستخباراتية والعملياتية حول سوريا. وأشارت الصحيفة إلى أن التوصل إلى مثل هذا الاتفاق سيسمح للبلدين بالتركيز على ضرب مسلحي تنظيمي داعش وجبهة النصرة الإرهابيين. على إيقاع زيارة كيري إلى روسيا، أكد المبعوث الدولي إلى سوريا ستيفان دي مستورا على أهمية الفترة المقبلة نظرا لما ستشهده من مواقف حاسمة بشأن الأزمة في سوريا، وتحديد موقفي الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا. وعلى هامش مؤتمر صحفي بجنيف، قال دي مستورا إن الأيام القليلة المقبلة حاسمة لتحديد المواقف وستساعد في توضيح العملية السياسية والإنسانية، مؤكدا أنه ينتظر ما سيحدث في موسكو. وسائل إعلام روسية ذيلت أخبارها عن زيارة كيري بأن موسكو تأمل أن تسهم هذه الخطوة في تحسين العلاقات الثنائية الروسية الأمريكية التي تؤثر في الغالب على دعم الاستقرار العام وحل دائرة واسعة من القضايا الدولية.